بالطريق اخذت عائلتي معايا، قالوا لي ما تطلع بطريبيل، قالوا لي لانه اكو سلابه هواية وكذا يسلبوكم. وياي سايق هو اردني. جينا فوق الرمادي، كان يقول لي: يا استاذ، ترى هذول سلابه، ما حاطين فسفور مكسور ويحركوه يمين يسار. واكو سيارة ويانا دا تمشي صغيرة ماكو، وقفونا واجوا ستة شباب حلوين، كل واحد شايل له رشاشه. اجى اول واحد ارسل، قال له انزل، قال له مو معايا كابتن عمو بابا. ذاك نص راسه هيجي وشافني، كان يقول لي: العفو استاذ، العفو، تفضل. قلت له: هاي السيارة اللي ورانا هم دخلوها. قال لي: تؤمر استاذ. مشينا، السايق كل طريق دا يباوع علي، يريد يعرف انا منو. قال لي: استاذ، انت منو؟ لا علي. قلت له: اقول لك لا تقول لاحد، ترى انا كبير مالهم.